بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله، ثم أما بعد، مواعظنا الحسنة قرآن وسنة، كلام ربنا وهدي نبينا. أيها المشاهد الكريم، حديثنا اليوم يتناول موعظة تربوية كل الآباء وكل الأبناء بحاجة إليها. هذه الموعظة عنوانها التفاهم في تربية الأولاد من الآباء. كيف يقدم الآباء منظومة فكرية تربوية تغذي في الأبناء الأحاسيس والمشاعر. هذا ما عرضه القرآن الكريم في سورة اسمها سورة لقمان، سورة تحمل اسم الأب، ونحن نترك أصل المسألة لنبحث هل كان لقمان نبي أو لم يكن نبي. ليس هذا هو غرض السورة ولا غرض القرآن الكريم، إنما مقصد السورة وهدف السورة هو التركيز على عاطفة الأبوة وكيف تقوم بدورها الصحيح في تغذية مشاعر وأحاسيس الطفولة والبنوة بأسلوب تربوي اسمه الموعظة. كل كلام يشتمل على ذكر الإيجابيات والسلبيات والنافع والضار، كل كلام يجمع فيه المتحدث بين الترغيب والترهيب، كل كلام يوقظ الأحاسيس والمشاعر اسمه موعظة. فلفظ الموعظة أشمل وأتم وأكمل من النصح ومن التذكير ومن التعليم ومن خلاف ذلك من المصطلحات. بدأ الأب الوالد الذي هو لقمان وهو يعظ ابنه، يعني يربيه، يؤدبه، يفاكهه، يمازحه، بدأ يزرع فيه الثقة بنفسه. أطفالنا، أبناؤنا، صبياننا أهم مرحلة في حياتهم هي غرس الثقة في النفس والاعتماد على النفس، وألا يخاف الإنسان إلا من خالقه، وأن يحافظ الإنسان على القانون. كل هذه المعاني جمعها لقمان الحكيم في قوله: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. يعني يا بني لا تخف في الحق، لا تخف في القانون الصحيح، لا تخف في صالح وطنك إلا من الله سبحانه وتعالى، لا تخف من أحد، فأنت حر، خلقك الله حرا. العنصر الثاني وهو قول لقمان لابنه: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله. أسلوب تربوي يوقظ في الإنسان أحاسيس ومشاعر المراقبة والإحساس بالألوهية، المراقبة الحقة، المشاهدة الحقة. فالله تتجلى عظمته في آياته من الذرة ومن مثقال الذرة إلى السماوات والأرض في عظمها وفي كبرها وفي ما يوضعه الله فيها من جمال الخلق وعظمته. ثم بعد ذلك ينقله لقمان نقلة اجتماعية، وهو يقول له: يا بني إن لك تدريبا يشمل اللياقة البدنية
وتدريبا يشمل اللياقة الذهنية، وتدريبا يشمل اللياقة العاطفية فيك، وهو: يا بني أقم الصلاة. لا بد أن تكون لك صلة بمركز القوى، وهو الله سبحانه وتعالى، فهو الذي يعطيك القوة، وهو الذي يعطيك الإرادة الصحيحة، وذلك أن يكون لك صلة به من خلال إقامة الصلاة. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يعني شارك في صالح المجتمع، شارك في أن تقضي على المظاهر السلبية في المجتمع. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر إن ذلك من عزم الأمور. يعني إذا أردت أن تكون وطنيا، أن تكون إنسانا يحب وطنه، فإن عليك أن تتحمل الأذى، لأن عزم الأمور يعني يحتاج منك إلى تحمل وعزيمة في تناول هذه الأمور الإصلاحية في المجتمع. ولا تصعر خدك للناس، يعني كن نموذجا طيبا. إذا سرت في الطريق فلتكن نموذجا للخلق الحسن، بأن تساعد المحتاج، وأن تساعد العجوز، وأن تساعد كبير السن، وأن تأخذ بيد المحتاج، وأن تدل من يريد منك الدلالة. ثم يقول له وهو يختم موعظته التربوية الجميلة، يقول له ماذا؟ يقول له: واغضض من صوتك. قضية مهمة، كمال الشخصية في ألا يرفع الإنسان صوته بدون حاجة أو بدون داع. أيها المشاهد الكريم، أب وابنه، صغير وكبير، لقمان الحكيم وابنه الصغير في مدرسة تربوية تعليمية تقدم لنا أنموذجا على كل أب أن يمارسه طيل حياته مع أولاده. لقمان لم يقل كل هذا في مجلس واحد لابنه، وإنما هو سقاه هذه الآداب شيئا فشيئا، يوما فيوما، سنا فسنا. ما هي أهم الملامح التي طرقها لقمان الحكيم وهو يقدم موعظته التربية لابنه؟ ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.